مش فاهمين انا بقالي قد ايه نفسي اقعد القعده دي وفي الهدوء البال، مش هدوء اي حاجه ثانيه، هدوء البال. بقالي قد ايه، واول لما جيت اقعد هو في شمس بس الغيوم قررت، مش قادره اقول لكم السما شكلها حلو قد ايه. في القاهره بقالي اكتر من اسبوع ومعرفش ايه مشكلتي لما باجي القاهره. بشرب كميه قهوه مش طبيعيه، المج ده حرفيا مليان كله، المج ده كبير، بس عشان عندي اعتقاد ان الانستنت كوفي ما بتفوقش زي الاسبريسو او القهوه التركي وكده، فبعمل جردل. قال يعني كده انا بعلل. ممكن تكون القاهره بتوترني حبه زياده عن ما انا اصلا شخص متوتر، عشان انا حاسه ان انا لسه جايه امبارح، بس هو في اكتر من اسبوع فات انا ما عملتش اي حاجه واللي هو الريتم الحياه هنا سريع قوي بجد. انا ما اعرفش اليوم بيخلص ازاي، دي حاجه شويه بتجيب لي اكتئاب. وممكن من اكتر الحاجات برضو اللي بتخنقني قوي وبتعطلني في القاهره ان كل المشاوير بتاخد وقت طويل قوي، المواصلات بتاخد وقت طويل. 3/4 اليوم لو هتخرج او هتنزل بيضيع في المواصلات، ودي حاجه انا مش معتاده عليها. يعني احنا عندنا في اسكندريه بجد اطول مشوار هياخد قد ايه؟ ساعه. ده يوم ما الدنيا كده باظت خالص في اسكندريه كل المشاوير بالنسبه لي سهله، هنا كل المشاوير بالنسبه لي صعبه. وايه اسعار الابلكيشنز دي؟ اوبر وان درايف وديدي كل الحاجات دي كلها، ايه الارقام دي بجد؟ ايه الارقام دي؟ دلوقتي حاسه ان انا قاعده عماله اطلع كل حاجه نيجاتيف كده، بس انا مش بحاول احطها عليكم، انا بحاول اطلعها بره السيستم بتاعي. بس من اكتر الحاجات اللي بتضايقني ان انا ببقى عندي expectations كتير قوي، ان انا لما اجي هشوف اهلي، انا جزء كبير جدا يعني نص عيلتي، يمكن اكتر من نص عيلتي هنا في القاهره، فبقى عندي التوقع ان انا هشوف الناس كلها وهروح الحتت كلها، بعدين بلاقي نفسي ما بعملش اي حاجه وبصحى الساعه 3. جماعه انا هنا بصحى الساعه 3، انا كنت بصحى في اسكندريه الساعه 12، كنت بحس انه اوف انا صحيت متاخر قوي. صباح الخير، الشمس طلعت تاني الحمد لله. مش عايزه حد ياخد برضو امبريشن ان انا متضايقه ان انا موجوده هنا، بالعكس انا ممتنه ومبسوطه، وانا رايحه ايفنت يوم السبت، فتقريبا مش هلحق ان انا اصوره قبل ما انزل الفيديو ده، بس مبسوطه قوي ان انا رايحه وان انا اتعزمت عليه. بس حاسه ان الحياه كلها ملخبطه معايا الفتره دي. بس انا بقرا كتاب حلو قوي اسمه when you are ready this is how you heal، كتبت منه نوت عايزه اقراها معاكم. تيمي ترنر، انا بحب تيمي ترنر قوي، طول حياتي كان نفسي يعني يبقى عندي بابا وماما سحريين. بس هو في تشابتر بيتكلم عن ان في 16 طريقه الناس الاذكياء عاطفيا بيعرفوا يفسروا بيها مشاعرهم السلبيه. واحدة منهم اللي لفتت نظري قوي، هم كلهم لفتوا نظري بس اكتر واحدة لمستني انا شخصيا، رقم 4 بتقول I probably see myself more negatively than anybody else. معناها انه في الاغلب انا بشوف نفسي بشكل سلبي اكتر من اي حد تاني. انا شخص دايما بيحكم على نفسه في كل حاجة، ما بستناش حكم الاخرين، وفي الاغلب عشان كده لما حد بينتقدني it's either بتضايق قوي عشان ببقى زعلت ان اللي انا حكمت نفسي عليه، يعني حكمت اوريدي عليه وصل لناس غيري، او لما حد بيقول لي حكم وحش او حاجه نيجاتيف بحس اللي هو it's okay انا اوريدي قلت لنفسي ده مليون مره قبل كده فتمام، او شفته 100 مره قبل كده فتمام. انه الناس الذكيه عاطفيا بتفكر نفسها طول الوقت ان هي شايفه السلبيات بتاعت نفسها، عشان هي شايفه الكواليس بتاعت كل حاجه بتحصل ازاي في حياتها غير الناس، فالحاجات اللي انت شايفها مش كل الناس شايفاها. فاهمين؟ احنا قاعدين في الكالوس بتاع الحياة، الناس بس شايفة الاند ريزلت او النتيجة النهائية. انا شخص عايز يعمل حاجات كتير، ودي حاجة الناس بتبقى فاكرة ان هي حلوة، بس انه الشخص مثلا يكون طموح وعايز يشتغل وعايز يكبر وعايز بس في سايد بجد دارك قوي من حاجة زي دي، انه الواحد ما بيعرفش يتبسط بالحاجة اللي هو بيوصل لها، او دي انا حتى لما بوصل لحاجه ما بعرفش اتبسط بيها. والمشكله ان انا دايما بعد ما بقعد اتكلم من قلبي كده بيجي عليا لحظه دماغي تقولي اللي هو بجد ما حدش مهتم. مالي النهارده تقريبا الانستنت كوفي دي بايظه. ما كنت بقول ان البني ادم يكون عايز يعمل حاجات كتير
قوي في حياته وعايز يوصل لحاجات كتير. الجانب الاخر بقى انه في حته فيا دايما طول الوقت خايفه ان انا موصلش او ان انا اكون ماشيه في طريق غلط. دايما عندي الشك ده بتاع اللي هو اللي انا بعمله ده صح اللي انا بعمله ده غلط، انا كده هوصل انا كده مش هوصل، انا حاسه ان انا تايهه، بس مش عايزه ادي اي امبريشن غلط. انا الحمد لله عندي عيله سبورتيف جدا وعندي سيركل الحمد لله كويسه، بس هو الصراع هنا جوه مش بره خالص يعني. ده مجرد ديسكليمر. الله الشمس، انا بحب الشمس قوي يا جماعه، انا مورنينج بيرسون جدا يعني. مع ذلك بحب الشتاء عشان بسمع يعني دايما الجمله دي بترتبط انه بحبش الشتاء عشان النهار قصير. لا، بحب الشتاء جدا عشان بقدر استمتع بالشمس من غير ما اتخنق. المهم انا مش هسيب نفسي في السيركل دي النهارده. دلوقتي يا جماعه حبايبي بتحط الصن سكرين. ايوه احكي لهم احنا هنعمل ايه النهارده. مفيش تمرين. هنروح نعمل شوبينج. دي اكتر خروجه انا بقيت متحمسه لها في سن ال25. يا جماعه متحمسه لها في سن ال19. يا تحفه. واو استني انا كمان عايزه اشيلها. بتفكرني بحد. انا بخاف قوي من السلم ده عامه، بحس دايما ان انا هتدلق على وشي زي بسمله كده هتدلق دلوقتي. بنستر يا نهار اسود. في حد باصص علينا. الموضوع موتر قوي، مش فاهمه. لو في مشكله عندك ممكن تقولي، لكن ما تتنحليش كده. صدق ولحمه مفرومه وجبنه كيري ودقيق. تفتكروا هنتغدى ايه النهارده؟ احنا جبنا البتاع ده. ماشي. الجراسيس. شكلي تيتا، والله شكلي تيتا بس. دي واحده عشان كده انا حلوة قوي. انا مبسوطه. انا سعيده، انا كان نفسي تبقى الصراحه من زمان. اوه حلوة قوي. انا اصلا كان نفسي اجرب الشوكليت بتاعتهم. ماشي خلاص انت متحمسه قوي. انا كنت من شوكولاته. انا ما اكلتش. حلوه. شكرا يا توتو. انا حرقت لساني بس تحفه، انا مبسوطه قوي. صباح الخير جدا. يعني عيني النهارده اروق شويه بس وجعاني اكتر من امبارح، ما اعرفش ليه. عامه انا هجهز ان شاء الله، مش هفضل بالسحنه دي عشان انا عايزه ابقى شكلي حلو النهارده. ما اعرفش ليه بس عايزه ابقى شكلي حلو النهارده.